معنا لاعب محترف بوساتي، احسن هداف حاليا مازال في المغرب. شي كلمة. شي كلمة سي بوساتي حق جمهور النادي القنيطري. وبصراحة يعني الجمهور القنيطري مع الاسف يستحق اكثر من هادشي. انا دابا تفرجت في فريق شوية ضعيف، يعني ما يستحقش. كاين قنيطريين يعني لا يعني راه كاين اللعابه، كاين موجود، ولكن مع الاسف انا هادشي اللي بان ليا. اول خصنا الدراري يلعبوا ولاد البلاد. حنا ما كرهناش. اللي غيدافع على الكاس هو لا غير حاجة اخرى ما كاينش. وكاينين اللعابه في القنيطره، فهمتيني، كاين في احياء الشعبية اكثرية. كيشهدوا بان الناس ديال كازا ماشي. وتحياتي لك بوساتي وتشكرك. وشوف، وديما البوساتي وديما كاك وديما النادي القنيطري. خصهم يبدلوا شوية اسلوب اللعب ديالهم شوية، لان عندهم جمهور تبارك الله ما كاينش بحال. لا لا لا، الجمهور عظيم.